انا بقى قررت ان انا افرح كل الاطفال عشان النهارده عيد ميلادي. حبيب الزيتون عمو. ايه يا حبيبي؟ عايز تبني يا بابي. غمض عينك، امسك بايدك. ايه ده؟ الله، انا هلعب بيه بابجي بقى. يلا روح وتعالى بسرعه. ايه ده يا عمو، انت جايبني ايه النهارده؟ جايب لك بقى اللي انت نفسك فيه. انا نفسي في تليفون ايفون برو ماكس عشان اصور بيه واطير بقى وابقى مشهور. نفسك في تليفون؟ اه، خد تليفون اهو. ايه ده؟ شكرا يا عمو، شكرا ليك جدا. واي حد نفسه في حاجه يكتب لي في الكومنتات. ايه ده؟ ده غير النهارده جبلنا دريدس مولع النار، يعني اللي يقدر ياكل دريدس ده هو يكسب تليفون الاوبو ده. تليفون اوبو يا جماعه 15، عشان بس نبقى مصدقين ان دي مسابقه حقيقيه. تليفون جوه اهو، مش محدش يقول انتوا بتلعبوا ولا حاجه. يلا تعالى اول واحد. ايه ده؟ دي مسابقه يا حبيبي. بص، لو قدرت تاكل الدريدس مولع ده، اه قدرت تاكل الدريدس مولع ده تكسب التليفون ده. يلا قول بسم الله. اطلع بره اللي بعد. اه، المسابقه دي لو كسبت الدروس المولع النار ده هتكسب التليفون الاوبو ده. ماشي يا عم، خد كده جرب. اه يا بيحة قوي. تعالى، ده طبعا كده كده هيخسر يعني. لو قدرت تاكل الدروس المولع ده هتقدر تكسب التليفون ده. يلا شد حيل، يلا اكسر واطلع. ايه ده، مش عايز حاجه؟ لا، خد واحده تاني. مبروك يا عم، عليك التليفون. مش هيجينا تاني ولا عم مسابقات تاني. Come on. Yeah. Come on. No. How's it? تعالي كده. عايز انزل وخليك تطلع معاك شوية. انت كمان تلعبها؟ انا مروان. نلعب مع بعض. Come on. Come on. Yeah. Yes.